السلام عليكم الدراري. من بعد ما شفنا كيفاش نفتحوا حساب في سيمبل، اليوم غادي نهضروا بالتفاصيل على العروض ديال سيمبل، شنو الفرق بيناتهم بربعه، وانا كمستخدم كيفاش نختار العرض اللي يناسبني على حسب احتياجاتي. قبل ما نبداو، هاد العروض اللي غادي ندويو عليهم من دابا ممكن يتبدلوا من هنا للقدام، تزاد فيهم شي حوايج ويتحسنوا، هذه غير باش تزيدوها في البال. نبداو بالعرض الاولاني اللي هو عرض جو، اللي ممكن نوصفوه بعرض premium، كيعطي المستخدم يستافد من الخدمات الاساسية مجانا، والا بغيتي plus خاصك تزيد، زيد الماء زيد جيج. ملي كنقولوا العرض جو مجاني يعني ما كاينش اشتراك شهري، ولكن كاينين مصاريف ديال بعض العمليات، وكاينين aussi حاجة واحدة اخرى بغيت ننبه ليها بلي كاينين les agios débiteurs، هذه كنصحكم تردوا ليها البال. المهم هذا العرض هو احسن عرض تبدا به بالنسبة لل étudiant، لشي واحد طالب، وبالنسبة للشباب اللي يلاه بادين حياتهم، او لشي واحد باغي يكتشف ويشوف البنكه كيفاش دايرة. العرض جو كيعطينا بطاقة اللي ممكن لينا نسحبوا في النهار 5000 درهم من les guichets automatiques، ممكن نخلصوا في les TPE في les terminals في المحلات حتى 30000 درهم في الشهر. هاد البطاقة كتسمح لنا نخلصوا في الانترنت في المواقع المغربية حتى 30000 درهم في الشهر. بالنسبة للمواقع الاجنبية ممكن نخلصوا حتى 20000 درهم في الاسبوع، وهاد 20000 درهم هي اصلا ال max اللي عطينا مكتب الصرف نخسروا في العام، يعني ممكن تخسرها انت في اسبوع. بالنسبة للسحب خارج المغرب ممكن دير في les guichets automatiques تخرج حتى 20000 درهم في النهار، او لا تخلص حتى 100000 درهم في الاسبوع. حاجة واحدة اخرى خاصني نوضحها باللي هذا العرض هذا كيعطيك العام الاولاني l'activation ديال ال dotation Ecom ديالك فابور. بالنسبة للعام الاولاني، الاعوام اللي موراها خاصك تخلصهم. كيعطينا aussi تخفيضات في مطاعم والانشطه، عندنا la possibilité نبداو des Smart Épargne من 10 دراهم، كيعطينا عروض ماستر كارد Priceless City، وعندنا تخفيضات في بعض الفنادق وفي السفر الى دخلنا l'application ديالنا في سيمبل ومشينا نديرو une réservation d'hôtel directement من l'application ديالنا. la carte ماستر كارد standard اللي عندنا في العرض جو هي compatible مع الابل باي وجوجل باي، وما نساوش les cartes virtuelles اللي ممكن لينا نصاوبو، les cartes virtuelles à usage unique استعمال واحد، او لا multiple usage اللي ممكن نستخدموها في des sites اللي كيكون عندنا فيهم اشتراكات او لا حوايج واحدة اخرى. دابا نهضروا على عرض Plus. اول حاجة فيه اشتراك شهري كنخلصوا 19 درهم. ثاني حاجة عندنا كارت ماستر كارت Gold مختلفة على عرض جو. المميزات اللي عندنا في عرض Plus هما كاع المميزات اللي كانوا عندنا في جو، هادو d'office عندك، زائد عندك ثلاثة العمليات مجانا في الشهر، كل شهر كتاخذ 3 opérations فابور اللي هما تحويل اي virement normal، او ايداع شيك تمشي دير la remise ديال le chèque ديالك، او لا Cash Express اللي كتكون في ال guichet automatique، هذيك l'opération اللي كدوز في التليفون باش تخلي شي واحد مثلا تصيفط un code ويسحب هو من ال guichet automatique بلا ما يحتاج la carte. هادو هما العمليات اللي عندنا فابور. شنو اللي عندنا de plus؟ عندنا حاجة واحدة اخرى plus في هذا العرض اللي هو السقف ديال les retraits مختلف على جو. عندنا السحب اليومي عندنا 10000 درهم في النهار، عندنا نخلصوا في les TPE وفي les terminals في المغرب 50000 درهم في الشهر، نخلصوا في الانترنت في المواقع المغرب حتى 50000 درهم في الشهر. بالنسبة لبرا، الا كنا على برا ممكن لينا نديروا des retraits ديال 50000 درهم في النهار، او لا نخلصوا TPE في les terminals في الاسواق وفي عند المحلات حتى 100000 درهم في الاسبوع. بالنسبة كما قلنا الدفع في المواقع ديال الانترنت ديال برا 20000 درهم اسبوعيا، كما قلنا راه هذا قانون ديال l'office de change، ممكن العام الجاي يتزاد ممكن يتنقص، المهم على حساب l'office de change، هما اللي كيحددوا الدفع la dotation e-commerce و la dotation touristique ديال المغاربة. شنو الحوايج اللي زايدة في عرض Plus؟ عندنا تخفيضات في السفر و la location ديال الطوموبيلات، عندنا ال cash back، عندنا تخفيضات في des hôtels partenaires، وعندنا des offres ديال ال gaming وديال ال sport، عروض ديال السفر plus intéressantes par rapport ل Go. حاجة واحدة اخرى ممكن نقول باللي l'activation ديال la dotation e-commerce بالنسبة ل Plus حتى هو العام الاولاني فابور. ندوزو لعرض Prime اللي هو باشتراك شهري ديال 59 درهم في الشهر، فيه جميع les offres او المميزات اللي كاينه في جو او Plus. عندك بطاقة ديال ماستر كارد Gold، هاد الاسماء ديال البطاقات راه مهمة بزاف، راه بهم باش كنحصلوا على بزاف ديال المميزات. شنو حوايج وحده اخرى اللي عندنا في Prime؟ عندنا les virements illimités وفابور، ايداع les dépôts de chèques illimités، وعندنا Cash Express حتى هي illimitée. ولكن بين قوسين، هاد ال Cash Express عندنا il est limité حتى 2000 درهم في العمليه، وفي العام عندنا حتى 20000 درهم. عندنا حوايج واحدة اخرى، عندنا l'accès ل 1000 salon VIP في المطارات حول العالم. هاد les salons غتلقاهم في l'application ديال Dragon Pass. والحاجة المميزة في هذا العرض هي la dotation e-commerce اللي عندك، elle est gratuite à vie، ماشي غير العام الاولاني اللي فابور، mais à vie. عندنا une assurance de voyage، عندنا خدمات VIP في التنقل، lounge وال fast track. غير هاد الخدمات هادو راه خدمات غاليين، و 59 درهم راه vraiment une offre واعره، حيت الا جيتي حسبتيها كتلقى راسك رابح ورابح بزاف في هاد l'offre. عندنا عروض divertissement ديال مثلا في الرياضة ومزايا الاسرة والاطفال، خدمات ذو اولويه، عندك واحد le conseiller dédié ليك، عندك بزاف د الحوايج اللي très intéressantes. وحوايج وحده اخرى، السقف ديال les retraits. عاوتاني السقف ديال les retraits في هاد la carte اللي عندنا في Mastercard World، ممكن لنا نخرجوا بها في النهار 20000 درهم في المغرب، وممكن لينا نخلصوا في الانترنت في المغرب حتى 100000 درهم في الشهر، نخلصوا في les TPE في المغرب حتى 100000 درهم في الشهر. برا المغرب بلا ما نهضروا على ال paiement في les sites ديال برا، كما قلنا 20000 درهم في الاسبوع ما نقدوش نفوتوها، قانونيا ما مسموح ليناش. عندنا les retraits نقدروا نخرجوا 70000 درهم في النهار. ال paiement TPE في les appareils وفي les terminaux عندنا حتى 100000 درهم في الاسبوع، و100000 درهم هي ال max اللي عندنا في la dotation touristique ديالنا. ندوزو لاخر عرض وافضل عرض اللي هو عرض Metal، 159 درهم شهريا. عندنا Visa Infinite ماشي ماستر كارد، فيه جميع les avantages اللي كاينه في Go و Plus و Prime، ولكن بحوايج احسن. عندنا l'accès 1300 salon VIP في المطارات حول العالم، عندنا تخفيضات السفر، عندنا تامينات السفر والحماية موسعه، عندنا مزايا فنادق وخدمات ديال المطار premium، عندنا la dotation e-commerce gratuite à vie، عندنا un conseiller dédié لينا، عندنا بزاف المزايا في التنقل والنقل، عندنا des offres ديال ال sport، عندنا شي حوايج اللي كتهم الاسره، الاطفال والتعليم، عندنا بوابه مخصصة للتامين والطلبات، عندك حوايج des activités premium، تجارب ديال الجولف، كاين بزاف الحوايج. نهضروا على السقف ديال les retraits في المغرب، مثلا ب la carte ديال Visa Infinite ممكن تخرج بها 50000 درهم في النهار، تخلص بها في les TPE 200000 درهم في الشهر، تخلص بها في المواقع في المغرب حتى 200000 درهم في الشهر. برا المغرب ممكن دير بها des retraits 50000 درهم في النهار، تخلص بها في ال terminal 100000 درهم في الاسبوع، وتخلص في الانترنت في les sites ديال برا 20000 درهم في الاسبوع. من المميزات اللي عندنا في هاد la carte، عندنا l'accès lounge ديال 1300 مطار، عندنا تامين السفر شامل، وعندنا des avantages ديال التخفيضات الفنادق وتاجير السيارات. donc هكا غنكونوا شفنا جميع العروض اللي كتقدمهم لنا البنكه. الحاجة اللي بغيت نوه ليها هي مثلا الا كان عندي عرض Go، ممكن لي نمشي لل Metal او لل Prime، ندير ال upgrade نطلع، و الا ما مثلا ما عجبنيش ال Prime وبغيت downgrade، نهبط من Prime ل Plus، ممكن لي نديرها. الحاجة اللي خاصكم تنتبهوا ليها، في اي changement من offre ل offre، راه la carte اللي كتكون عندك ما كتوليش خدامه، ce qui fait خاصك تعاود تسنى باش تجيك la carte جديدة باش تحول من offre ل offre. هذه باش نكونوا متفقين. الحاجة المهمة اللي خاصكم تعقلوا عليها باللي هاد العروض اللي دوينا عليهم دابا راه ممكن من هنا لقدام يتحسنوا، يتزادوا عليهم شي حوايج احسن. لذا كنصحكم تمشيو le site officiel ديال البنكه simple.ma وتهبطوا لتحت وتشوفوا حاليا دابا، غتلقاو جميع العروض اللي كاينين دابا. غتهبط لتحت وغادي دير en savoir plus، غيعطيك l'offre وغتكليكي على Go، Plus، Prime، Metal وغتقرا وغيعطيك جميع داكشي اللي دوينا عليه في الفيديو، مقارنة بين جميع les offres، تشوفوهم منها كاملين، تورك على هادو باش يتحلك en détail وتقارن ليا مع راساتك. هنا عاطين داكشي بال détail plus، او اللي عنده شي استفسار او لا question concernant le compte، l'offre، المميزات، كيفاش زعما يتحصل على شي حاجه، ننصحو يمشي لاقرب agence ليه باش ياخذ l'information، او لا يعيط ل numéro التليفون البنكه اللي هو كاين في le site simple.ma، او لا من l'application Simple. كتدخل l'application ديالك، كتهبط لتحت، كاين منيو كتورك عليها، كاينه nous contacter، كتورك عليها، كتعاود تورك على centre de relation client. هنا كنلقاو numéro التليفون واوقات العمل في المغرب. كنتي على برا اتورك على international وغتشوف النمرة التليفون ديال البلاد اللي راك ساكن فيها. هكا نكون وصلنا لنهاية la vidéo ديالنا، نتمنى تكون عجباتكم. ما تنساوش ديروا like والاشتراك، ونتلاقاو في فيديو واحدة اخرى.